عليكم السلام، أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية. هذه الحلقة رقم 593، وعنوانها بسبب صلاتهم الشيطانية أصبحت وحشيتهم في القتال دينا. يعني في قتالهم الشيطاني أصبحت الوحشية في القتال دينا، وده موضوع هنعمل له مقدمة في الحلقة دي، يعني مقدمة مقارنات. نقول مثلا إن البشرية عانت كارثتين في القرن العشرين. الحرب العالمية الأولى التي استمرت 4 سنوات من 28 يوليو 1914 إلى 11 نوفمبر 1918 خلفت مليون قتيل وحوالي 21 مليون جريح. الحرب العالمية الثانية استمرت 6 سنوات من سبتمبر 39 إلى سبتمبر 45، شارك فيها أكثر من 100 مليون شخص و30 دولة. وصل عدد القتلى المدنيين والعسكريين ما بين 50 إلى 85 مليون شخص بسبب المذابح وقصف المدن واستعمال الأسلحة الدمار الشامل ومنها القنبلة الذرية. رأينا أن الحرب التي أشعلها الخلفاء الفاسقون أبو بكر وعمر وعثمان أفظع من الحربين العالميتين الأولى والثانية لهذه الأسباب. الحرب العالمية اللي عملها أبو بكر وعمر وعثمان كانت حربا من طرف واحد معتدي، اللي هم اعتدوا على جماعة بتوع الفرس وعلى جماعة الروم في هنا، وممالك بقى ودول وأمم. هذه الأمم لم تعتدي عليهم، عكس بقى الحربين العالميتين الأولى والثانية كانت بين دول متحفزة للقتال. الحرب العالمية الأولى والثانية استمرت 10 سنوات فقط. استمرت حرب الخلفاء الفاسقين 22 عام. بدأ أبو بكر في شهر محرم الحرام سنة 12، واستمرت هادرة تقيم حمامات الدم حتى قبيل مقتل عثمان بعامين فقط. طيب، ضحايا الحرب العالميتين كانوا عشرات الملايين من القتلى والجرحى، أضعاف القتلى في حرب الخلفاء الفاسقين أبي بكر وعمر وعثمان. ولكن هذا لا يمنع أن الخلفاء الفاسقين هم الأكثر وحشية، لأن نوعية السلاح المستخدم في حرب الخلفاء الفاسقين كان السيف والرمح، وديت سلاح فردي، يعني السيف قصاد سيف. أما الحرب العالمية الأولى والثانية كانت فيها أسلحة دمار شامل. إذن بقى الخسائر سببها نوعية السلاح. حرب الخلفاء الفاسقين لم تعرف الجرح، وإنما كان يتم التزفيف على التزفيف، يعني واحد جريح خلص عليه. ودائما كانت اللي كانت بتعمله داعش. ما كانش في أسرى، ما عندهمش وقت للأسرى. هم كانوا حريصين، وده في خلال الروايات الكثيرة، إن هم يقتلوا كل المقاتلين عشان خاطر لا يبقى واحد قادر على حمل السلاح أو المقاومة، ويستبقون الفلاحين والجماعة اللي هم الدهاقين، أو الجماعة اللي هم بيجمعوا، اللي هم الكتبة، اللي هم الدولة العميقة اللي هي بتجمع الضرائب وتعرف كذا المساحات الأراضي إلى آخره. لكن المقاتلين كانوا يقتلونهم عن آخرهم ويسبون ذرياتهم ونساءهم. يعني عايزين يخلوا البلد هي مجرد مزرعة تعمل لصالحهم دون حراسهم، والشعب أعزل. لكن هذا لم يكن في الحرب العالمية الأولى والثانية. كان في أسرى وكان في معسكرات أسرى، طبعا في تجاوزات إلى آخره، لكن كان على الأقل في استبقاء لحياة الأسير. الحربين الأولى والثانية لم تكن بسبب دوافع دينية، يعني كانت حرب علمانية. يعني من أجل هذا انتهت. يعني حتى الحرب العالمية الأولى لما انتهت اتعملت لمحاولة الإصلاح عصبة الأمة، والحرب العالمية الثانية لما انتهت اتعملت الأمم المتحدة عشان خاطر استفادة ومنع الحروب إلى آخره، وتمخض عنها أجهزة كثيرة اليونيسيف والعد الدولية وإلى آخره وإلى آخره، يعني لأنها هذه الحروب هي حروب علمانية، إذن لا تتكرر. يعني إذا تكررت بقى بيجي فيه قوانين، تجي فيه مؤسسات إلى آخره. أما حروب الخلفاء الفاسقين الشيطانيين فقد كانت حروبا دينية وتأسست عليها أديان أرضية. من أجل هذا استمرت، وحتى الآن استمر حتى الآن ما يعرف
بتقسيم العالم إلى معسكر دار السلام ودار الحرب. ولنا كتاب منشور في موقعنا عن مسلسل الدماء في تاريخ الخلفاء، ازاي هم أسالوا دماء الملايين سواء في حروب مع الغير أو في حروب داخلية. ده بقى الخلافة اللي هم عايزين يستعيدونها حتى الآن. هذه الخلافة اللي موجودة حتى الآن والتي يطمح إليها كل شرير يعني قامت على أساس دين أرضي، فلا تزال مستمرة المعارك بسبب هذا الدين الأرضي، وده هو الذي ما بدأه الخلفاء الفاسقون. في الآخر نتخيل أن أولئك الخلفاء الفاسقين كان معهم أسلحة دمار شامل زي أسلحة هتلر. كانوا هيعملوا إيه في العالم؟ ما كانش معهم إلا السيف والرمح، وقتلوا ما يقترب من مليون. امال لو كان معهم بقى طيارات و سلاح كيماوي وسلاح جرثومي والى اخره وسلاح ذري الى اخره، كانوا هيعملوا ايه في البشريه؟ اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم لحظات قرانيه وفي قناه اهل القران في موقع القران. لا تنسوا المشاركه بالشير ولايك، وعليكم السلام.